الفنانة عميرة علي، سعيدين بوجودك معنا اليوم بافتتاح شركتنا الجديدة All in Dead. وانا سعيد كثير فيكم، وان شاء الله هيك يكون بدايه، ان شاء الله تكون بداية قوية هون بسوريا وتقدر تعمل شيء مختلف يعني، وان شاء الله تكون هيك افضل بداية ممتازة تكون بسوريا ان شاء الله. لاحظنا انه تم تكريمك اليوم، شو بتحب تحكي عن هذا التكريم؟ اول شيء بشكرهم كثير على التكريم، بصراحة كان مفاجاة بالنسبة لي، مفاجاة سعيدة جدا يعني، انبسطت كثير فيهم. هن واضح تماما انه هن الشركة هن اشخاص عندهم احساس عالي جدا، عندهم فهم كثير عالي للبلد، عندهم ذوق كثير عالي. انا انبسطت كثير بمعرفتهم، اكيد انبسطت كثير بوجودي معكم بهذا الافتتاح، وان شاء الله هيك نتعاون سوا لنعمل شيء مختلف يعني بالفترة القادمة. ان شاء الله يا استاذ عامر. ما بعرف شو بدي اقول لك، يعني بتعرف مكانتك عندي ووجودك هون كثير بيعني لي، واهلا وسهلا فيك. هذا التكريم مجرد هيك شيء رمزي، عربون محبة مننا من صاحب الشركة. هلا بدنا نحكي شوي انه شو عندنا شيء جديد اليوم لرمضان، شو عم نصور، اذا بتحب نحكي عن هذا الموضوع رؤوس اقلام يعني. هلا فعليا خليني اقول في عندي شيء هيك عمل عم صوره حاليا بلبنان. هيك انا صرت عم بفضل بشغله اني ما احكي عن مثلا عن الدور او كذا او هيك، بس يعني هو ضيف بس بعمل مهم كتير، عمل حلو مع الاستاذ سامر برقاوي، فان شاء الله يكون هيك اضافه مختلفة شوي. هاي السنة لسه ما كان في كتير خيارات مثل ما انا بطمح يعني، عرفت شو؟ فان شاء الله السنة الجاي، هي بتعرف هي السنة كانت شوي الامور مكركبه شوي، بس ان شاء الله السنة الجاي رح يكون في شيء اهم وشيء احسن، وننتقل هيك لعصر مختلف وجديد يعني مميز. ان شاء الله. هلا بدنا منك كلمة اخيرة للشركة، لاصحاب الشركة، انت قلتها اول شيء، بس هلا هي ختامية منك، شو شايف يعني، شو انه شو حاسس؟ ان شاء الله هيك حتكون بداية، لانه شو هيك قل لي يعني شعورك. هلا انا ما حدا بيقدر يعرف شو بكره شو بيصير، بس لك بصراحة بحكي بصراحة، اليوم بالذات حسيت انه رح يكون يعني، حسيت ببارقة امل مختلفة شوي فيكم، بهي الشركة، بالقائمين على هي الشركة، حسيت انه في شيء حقيقي. انتم ناس حقيقيين، ما لكم اشخاص، خصوصي القائمين على الشركة، اصحاب الشركة ما لهم اشخاص مصطنعين او بتحسي انه هن جايين من خلفية معينة، لا، ناس حقيقيين بيحبوا هاي البلد، بيحبوا يعملوا شيء مختلف. هذا اللي انا عم دور عليه، هذا اللي انا فقدته واللي شفته اليوم، وان شاء الله يا رب يكون احساسي بمحله. ان شاء الله. شكرا كثير لك ولوجودك معنا. شكرا لك.